على إيقاع كروي مميز لرجال الأرز من أجل كتابة التاريخ وللتأهل لأول مرة في تاريخه لنهائيات كأس العالم والحضور الثالث في نهائيات كأس آسيا لكرة القدم. الحلم مشروع بالصين. هذه المجموعة الثامنة والأخيرة التي تضم أيضا إلى جانب منتخب لبنان وتركمانستان كل من الكوريتين الشمالية والجنوبية. لن تكون سهلة وتحتاج لبذل جهود كبيرة لتحقيق الانتصار المنتظر من جماهير منتخب الأرز. هذه كرة ملعوبة خطيرة، فرصة للهدف الأول تضيع من جانب محمد حيدر والكرة تخرج للركنية. ركنية أخرى يعاني دفاع منتخب تركمانستان بكرة أخرى ملعوبة. جول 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 جول. بداية قوية ولا أحلى للمنتخب اللبناني. هلال الحلوة، حلوة يا هلال حلوة. البداية للمنتخب اللبناني تقريبا 4 دقائق لعب منذ البداية. 1-0 لمنتخب رجال الأرز. أحلى بداية لمنتخب لبنان في هذه الجولة الثالثة للتصفيات المؤهلة المشتركة لمونديال قطر 2022 ونهائيات كأس آسيا بالصين 2023. توزيعها على المقاس ورأسية هلال مباشرة في شباك تركمانستان. 1-0 للبنان. أي بداية للمنتخب اللبناني، بداية من أجل استعادة الثقة خاصة مع جماهيره الغاضبة بعد الأداء المحتشم والخسارة في المباراة. مدافع فيسل كوبي الياباني، باسل جرادي وسط ميدان، هايدوك سبليت الكرواتي وحسن شعيتو ميكان سيباروف. تعود مرة أخرى ممتازة الكرة من روبرت ملكي. حسن معتوق يمشي حسن من اليمين، حاول التوزيع، يرفع الكرة، كرة للثاني. اوه خطيرة كانت. تعود نسق بطيء للمباراة، تقطعات عديدة يؤثر كثيرا على المشاهد. وهذه خطيرة لمنتخب تركمانستان من جانب التيميرات. حذاري التصويبة في مناسبة أولى التيميرات. اوه تصدي رائع من مهدي خليل، ممتاز مهدي خليل في هذا التدخل وهذا التصدي يمنع التيميرات من تسجيل هدف التعادل. هذه الكرة ولو أنه ممكن استغل حسين الى روبرت ملاكي من جهه اليمين وممنوع المرور. هذا هو العنوان لامير قرباني الظهير الايسر لمنتخب تركمانستان. وخطيره هذه الكره، ممتازه العمليه الفنيه، خطيره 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 خطيره. أوه. كره التعادل تضيع بكيفيه غريبه من جانب مينغازوف روسلان. 10 منتخب تركمانستان يلعب بالنار. دفاع منتخب لبنان، عدم التوازن في اخر اللحظات كاد يكلف باهظا منتخب تركمانستان. شوف روسلان مينغازوف كيفاش هرب بقاسم الزين، يصوب كرة على القايم. ياي اخطر كرة لمنتخب تركمانستان في هذا الشوط الثاني من مباراة المنتخب اللبناني منتخب تركمانستان. الجولة الثالثة للتصفيات المشتركة لنهائيات كأس العالم قطر 2022 ونهائيات كأس آسيا مع نادي تروجير الكرواتي، هايدوك سبليت وكذلك فيتس البوسني مساعد في المنتخب الكرواتي الأول من 2005 من 2015 ل 2017. وهذه كرة ممتازة جول خطيرة كانت محاولة نادر مطر والحظ يلعب مع منتخب تركمانستان. هذه الكرة المحاولة للمنتخب اللبناني، كرة عايدة بالدفاع وتصويبة نادر مطر. ليس أفضل حال من لبنان يتفوق عليه بالصبر فقط. آخر 5 مباريات فوز 1 على سريلانكا، 1-0، 4 هزائم أمام خطيرة هذه الكرة، خطيرة يخوف المنتخب التركمانستاني. منتخب خطير خاصة في الكرات العرضية. قلت منتخب فاز بمباراة وحيدة في آخر 5 لقاءات، 1-0 انهزم أمام كوريا الجنوبية بهدفين ل0. وفي مباراة دولية ودية تعرض كذلك للخسارة أمام المنتخب العماني، هدف دون رد. هذه الحصيلة لحد الآن وحسن معتوق للثاني. كرة للمنتخب اللبناني، عودة مميزة، يتفاعل البنك، يتفاعل البدلاء مع كرة حسن معتوق الأخيرة. مطالب بالاستفاق حسن من اجل تقديم الاضافه للخط الامامي للمنتخب اللبناني. خطيره في كره عكسيه.
مهدي خليل مرة أخرى، يا رائع يا ولد يا فنان يا صامد. مهدي خليل يتميز في هذا الشوط الثاني كذلك على غرار الشوط الأول. خليل إلى حد الآن يبقي على أمال كل ملعوبة في اتجاه محمد حيدر. محمد يلا يا محمد يلعب الكرة ممتازة، العملية والتوزيعة وخطيرة. كرة من جانب التيميرات، يتدخل الدفاع اللبناني، تعود الكرة ممتازة، العملية من محمد حيدر، كرة سريعة في اتجاه حسن معطوف. يلا حسن كرة للثاني، هذه جول هذه جول هذه جول هذه جول. لا تضيع الكرة والتصويبة في الشوط الأول بين المنتخب السعودي ومنتخب سنغافورة متعادلة دون أهداف. خطيرة وهدف التعادل، خطيرة وهدف التعادل، هذا الذي كنا نخشاه على المنتخب اللبناني. ورأسية التيميرات تباغت الجميع، ويتمكن منتخب تركمانستان من تسجيل هدف التعادل مستحق بالنظر لتراجع أداء وعطاء المنتخب اللبناني في بداية هذا الشوط الثاني. هذا ما كنا نخشاه وهذا ما حذرنا منه للمنتخب اللبناني. منتخب تركمانستان ينطلق بقوة في الشوط الثاني، الرأسية مباغتة من جانب التيميرات على كرة ثابتة بعد كرة كانت ملعوبة من جانب أماناف. كرة التيميرات الرأسية تباغت مهدي خليل. 1-1 المباراة تعود لنقطة البداية. ترجع الكرة مرة أخرى، هدف يحبط من معنويات اللاعبين والجماهير بعد فترة قوة خاصة على مستوى التشجيعات. وهذه كرة ممتازة جدا، محاولة كرة للثاني خطيرة، نادر مطر يلا نادر الثاني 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 جول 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 جول. حطها نادر مطر قوية جدا، ردة فعل قوية من المنتخب اللبناني. نادر مطر مصدر الخطر يتمكن من تسجيل ثاني الأهداف بقوة للمنتخب اللبناني. قوة شخصية تقريبا دقيقة على هدف التعادل. المنتخب اللبناني رجال الأرز ترد بقوة وتسجل ثاني الأهداف بفضل المتألق النادر نادر مطر. شوف العملية الفنيات من محمد حيدر. نادر مطر يتلاعب بدفاع منتخب تركمانستان قوية، هوبا حتى نادر مطر. 2-1 للمنتخب اللبناني. احسن سيناريو هذه العودة السريعة في النتيجة وهدف السبق للمرة الثانية لمنتخب لبنان. برودة دم وفنيات، يتدخل الدفاع اللبناني، تبقى الخطورة من جانب منتخب تركمانستان، مرفوعة طويلة أماناف، كرة للثاني وللتعادل. ينتهي المشوار قبل أن يبدأ للمنتخب اللبناني، لكن هذا ما لا نتمناه. مهاجم منتخب تركمانستان، هذه الكرة هذه الإعادة، شوف المهاجم كيفاه وحده تقريبا الكلمة بروفيسور نادر مطر. كل الخطر يأتي من نادر. هذه كرة خطيرة لمنتخب تركمانستان. مهدي خليل، ماذا يقول حكم المباراة؟ ماذا يقول حكم المباراة؟ هذه الكرة مع الحارس مهدي خليل، هل كان فيها شك أم لا؟ هذه اللقطة شوف يعني المهاجم هو الذي أنتي ميتشي وليفيو شيوبوتاريو. كرة خطيرة، تصويبة من بعيد. جورج إلى اليمين، ربيع عطايا، الربيع حسن معتوق، حسن يصوب حسن معتوق. حارس يبلغ من العمر 32 سنة. كرة تذهب مباشرة في اتجاه ديدار، خطيرة. مهدي خليل مرة أخرى، التوزيعات العرضية. ميكان خطيرة المنتخب التركمانستاني، يصوب. مهدي خليل مرة أخرى، ما زال الامتلاك والاستحواذ لمنتخب تركمانستان، لكن مقطوعة من حسن معتوق. يمشي حسن، كرة للهدف الثالث يقضي بها على المباراة. كرة للكو، حسن مع ربيع عطايا. حسن معتوق ممتاز العملية، كرة للثالث حسن معتوق. تضيع حسن معتوق. ربيع عطايا من جماهيره، كرة لحسن معتوق. وفي هذه اللحظة بالضبط يعلن الحكم الياباني تاكوتو اوكابي على نهاية المباراة. مبروك والف مبروك للمنتخب اللبناني. هذا الانتصار الأول بالنسبة للتصفية المزدوجة لمونديال قطر 2022 وكأس آسيا 2023 بالصين.